السي مرباح. تفضل تفضل السي مرباح. اولا وقبل كل شيء تنشكر الحضور الكريم. بكل صراحة تفاجئتيني لان جاي باش نحضر، ولكن المفاجاة كانت كبيرة، ما عرفتش اش غادي نعبر، اش غادي نقول. كل ما يمكن لي نقول وهو هاد السنوات اللي قضيتها مع النادي علي يوسف، علي مرباح، هاد السنوات اللي قضيت مع نادي الوداد البيضاوي ما عمرها ما تنسى لي ان تعرفت على واحد العدد ديال الرؤساء، مسيرين، لاعبين اللي كاينين اللي موجودين معنا، وكاين اللي ما بقاوش في الوداد، وكاين اللي رحمهم الله. عشت، اش غادي نقول لك، ما اظن شي واحد غادي يكون عاش المواقف اللي عشتها. واحد العدد ديال المنابر سواء لا تلفزيون ولا منابر اخرى تيطلبوا مني باش، ولكن ماشي وقت، لان انا دابا مع واحد النادي وفي له حتى النخاع، ما يمكنش بكل صراحة تنترعد. اش غادي نقول لكم؟ لا لا سيدي مرباح، مرحبا. الشكر، كل الشكر للناس اللي بالنسبة ليا هاد الجلسة اللي جالس هنا راه اعتراف للمجهودات، اعتراف، لان احسن حاجة في الحياة هي الاعتراف، يعترف كل واحد بما ولو غير ب un geste، وهذا le geste بالنسبة لي راه اعتراف كبير. مرحبا، تستاهلوا. تحياتي لكل من اي واحد من هاد الاخوان، لا من نيبت، لا من رجحي، لا من الاخوان الاخرين، حسن سعيدي اللي حاضرين معنا، يمكن لهم يقول لك شنو هما الاسرار وشنو هما اللي عشنا في خاصنا افريقيا. نعرفوا الاسرار السي مرباح. تيجي وقتها. شكرا بزاف. Mesdames, messieurs, سي مرباح اليوم نزيدكم ما شاء الله دائما حاضر. شاده والفاتة. خليك معنا سي مرباح، خليك معنا سي طلال. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة أشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. إذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع أصدقائكم، ولمزيد من الأخبار تيليشارجوا تطبيق أشكاين من Play Store و App Store.